ربي يديم هاللمة علينا وتنعاد بكل خير وبركة، قولوا ان شاء الله. بوجودك حبيبتي. ان شاء الله. هاي الكبة حطيت لها كيلو ونص لحم ونمو بصرة وراسي بصل، بس ما عرفت ملوحتها شلونها زينة؟ عاشت ايدك. كلش طيب، عاشت ايدك يا عاشت ايدك، خاشوقة اعطيني خاشوقة. اي بالعافية. والتمن غسلته 7 بهارات وعليته، بس يعني خبا عجن شلونه؟ كلش زينة. لا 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 كلش طيب، باعي يتناثر. انتوا لا تستحون عادي، يعني اتقبلوا طول رايكم. بس الشوربة يعني شوي ناقصها ملح. ايه شو اسوي؟ عقلي شو يصير؟ واقفة على رجلي من الصبح لهسه، بعد يجي يسمعني كلمة حلوة يقول يبا ايش محتاجة؟ ضلعت وين علي الليل كله ما انام. ترى بس قلت لك الشوربة ناقصها ملح. اسكت يا دبسس، قوم خذ لك راشدي علي صوت على امه. يوم صدق تحكي مدة نفطر. جبت الصلفة العاق اليهودية. اقول ترى مسختيها انت، لا مدح راضية لا نقد راضية، ايش طابخة ما تقولي لي هي كبة. اتذكر امك الله يرحمها كبتها كانت مثل الكليتشة، 5 محشايات والباقي خفيفي.